السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا بخير وان شاء الله تكونوا بصحه جيده. كما راكم تلاحظوا جبت لكم اليوم مقيرط. عيد الاضحى المبارك راهو على الابواب. نهار العيد الناس قاعد تحب تشرب لاتاي. اليوم حبيت نوريكم كيفاش يديروا مقيرط باش ترافقوه مع لاتاي. يلا تبعوني الى الاخير. هنايا نستحقوا كما راكم تلاحظوا 3 كيلات تاع تشيشه، 2 كيلات درتهم تشيشه خشينه. كما راكم تشوفوا هادو الكيله الاولى تاع تشيشه خشينه والكيله الدوزيام يعني الشيشه اللي تكون يعني خشينه بزاف. والكيله الثالثه اللي راكم تشوفوا فيها درتها شيشه متوسطه يعني ماشي الخشينه بزاف. نخلط الشيشه هذه 3 كيلات في بعضها، نحكمهم نخلطهم مليح ومن بعد نزيدو نملحوها. ملحي نورمال كيما تملحي يعني المقروط العادي، وحطي ملعقه تاع لافاني. خلطوا كاع هذه المواد الناشفه في بعضها هكذا كما راكي تلاحظي. من بعد نزيدو هنايا الكيله تاع السمن. هنا كيله تاع السمن زدت لها شويه تاع الزيت يعني كيما نديرو المقروط العادي اللي نديروه يوميا. برك هنا بدلت الكيله تاع الشيشه الثالثه درتها شيشه تكون رقيقه. حكميها خلطيها بيدك مليح يعني حتى تشوفي هذيك الشيشه كاع دارت تشربت كاع هذاك ليدام. حكميها خلطيها مليح كما راكي تلاحظي هكذا وحكيها بين يديك حتى تشوفي الشيشه تاعك تبسست بيان. ومن بعد نجيبوا الكيله تاع الماء. هنا الكيله تاع ماء مع كيله تاع ماء زهر يعني كيله قسمتها الى 2، نصف ماء ونصف ماء زهر. هنا حطي الكيله كاع يعني الكيله كومبلي حطيها في في هذه الشيشه يعني ما تخافيش ما حيصرى لها والو. ما قريت تبان لك مع الاول شغل جاريه ومن بعد هذيك الشيشه تتشرب كاع هذاك الماء. نحطوها تريح حوالي 20 دقيقه برك هذا ما كان. ومن بعد نعاودو نولوا ليها. هنا جبت التمر، هنا نقيتو تمر نقيتو وحكمتو درتو عجنتو مليح بالماء زهر. تقدري تخلطي له الجلجلان محمص، انا هنا ما حطيتلوش. ومن بعد نجيبو كيما راكي تشوفين نعاودو نولوا لهذيك الشيشه. كيما راكي تلاحظي حكميها فتليها كاع بيدك. هنا كي تشوفيها يعني فيها الماء يعني كما نقولوا تقدري تعجنيها، تقدري تلميها عاودي لمي ديريكت وخدميها. ولا شتيها ناقصه جيبي شويه ماء زهر وحده يعني حكمي شويه ماء زهر حطيها في البول تاعك ورشيها من الفوق حتى تتحصلي على عجينه يعني متماسكه. ما تخافيش يعني الشيشه تعجنيها قد ما يعني تلميها بيدك وتقعدي تحكميها تعجنيها ما حيصرى لها والو ما حش تتعجن. اصلا هي الشيشه خشينه بزاف ماهوش يعني سميد رطب ولا حتى تخافي يعني تعجن لك هذا المقروط يعني الداخل راح يجيك خفيف. حكميها بك بيدك بهذه الطريقه ولمي. حكميها ودوري بيدك ولمي حتى تحصليها العجينه. كي تلميها هكا بيدك تلقايها متماسكه كما راكي تلاحظي هكذايا يعني الطريقه سهله وما يحش يطيح لك في المقله يعني راح تقعد الحبه شاده روحها حتى يعني تنحيها حتى طيب مليح. نحكموها بيدنا حكميها عجنيها بهذه الطريقه هكذا حكميها بيدك وقعدي يعني فوق طاولة العمل قعدي عجنيها هكا بيدك. ما تاخذلكش يعني بزاف من الوقت حتى تحسي يعني العجينه خلاص ولات ما تطيحش. تشوفي يعني الشيشه ما تطيحلكش فوق طاولة تاع العمل يعني خلاص تلمت لك كاع مليح ولات عجينه متماسكه. نديرو فتحه في الوسط ونجيبو حربوش تاع التمر تاع الغرس تاعنا ونحطوه لداخل. شكليها كما تشكلي المقروط العادي هذا ما كان يعني برك الحجم تاعو راح يكون صغير ويكون متحوف راح يجي شباب. يعني حقيقة المقيرط الشكل تاعو كي يكون صغير يعني راح يعطيله المنظر تاعو رائع ويجي شباب كي تحطيه هكا في الطبسي مع كي تزينيه من الفوق بالجلجلان. نكمل العجينه تاعنا نقعدوا نلبزوا فيها مليح هكا نحكموها نلبزوها مليح حتى يخرج كاع الهواء للداخل باش يعني كي تعودي تفتحيها كي تعودي عفوا تروليها يعني ما ترولي هذاك الحربوش يعني ما تفتحلكش العجينه. حكميها زيريها مليح حتى يخرج كاع الهواء اللي فيها. وشكلي الحربوشه هذه وقطعيها يعني ديري مثلثات صغار يعني مقروطات صغار عفوا ديري مقروطات صغار وحطيهم يعني في الطبسي تاعك. تشوفي هذه هي الطريقه سهله يعني كما نخدموا المقروط العادي نحكموها ونقطوها مقروطات صغار بهذه الطريقه يعني حتى تكملي كاع الحربوش اللي عندك وتكملي كاع الكميه اللي عندك. نكمل انا نقطعهم وتشوفيهم بهذه الطريقه. حكمي يعني سقمي لهم الحواف
سقمي لهم الحواف وحطيهم في الطبسي تاعك. ومن بعد وجدي الزيت خليه يسخن، من بعد عاودي نقسيلو يعني باش ما يتحرقلكش المقيرات تاعك، يعني ما حاش ياخذ لك وقت بزاف ولا وقت كثير في الطياب. مع انه يعني هو الحجم تاعو صغير يعني راح يتمتم يطيب لك. وحطي العسل، العسل لازم يكون بارد كيما نديرو المقروط العادي، غير تشوفيه برك يعني يتحمر. حطيه داخل العسل. نكمل الكميه اللي عندي، ومن بعد هذا هي الكميه اللي عندي. ومن بعد نعاود نحطو في المقله كما قلت لكم. يعني حطي الزيت حتى تشوفي الحبه تاع المقروط المقيرط تاعك عفوا ما تبانش، يعني كما نقولوا عوميه مليح بالزيت. هذه هي. ومن بعد خليه ما حش راح ياخذ لك وقت كما قلت لك من قبل. شوفي اللون تاعو شحال شباب، جا هايل وداخل خفيف، يعني تعسل حتى للقلب حقيقة. ودخليه داخل العسل تكون باردة، تحبي العسل يعني تشريها ولا تحبي لي تخدميها في الدار كيف كيف. هذا هو المقيرات تاعي تاع اليوم. نكمل كاع الكمية ومن بعد نحطها لك في صحن التقديم باه تشوفوها. نحطه لداخل ونخليه يعني يتشرب يعني. خليه مده في العسل. ما تحطيش وتعاودي تنحيه تمتم، خليه مده في العسل حتى يعني يتشرب مليح العسل تاعو. وحطيه في صحن التقديم. وهذا هو المقيرط. ان شاء الله ينال اعجابك وتجربيه في هذا العيد المبارك. وتحطيه مع لاتاي. هذا هو الحبه تاعو. شوفي كيفاش الداخل يجي يعني معسل ويجي بنين. ان شاء الله بالصحه والهنا، ما عليك غير تجربيه. وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو، واللي عجبها تاني ما تنساش تاني جيم. وما عليكم غير الاشتراك في القناه تاعي باه يوصلكم كل جديد. وبالصحه والهنا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته في وصفه اخرى.